بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أنا أتعلم أنت للجهاز حواوي 5G كيف تغير الرمز حق الاتصالات. هذا جهاز موجود معنا لل 5G. طيب، وكيف تغير الرمز لل 5G و 2.4G أنا أتعلمه اليوم. شفت أول شيء الفيديو كيف تغير الرمز. الجهاز هذا للألياف بصرية، في أربع حق اللين واثنين حق التليفون، وهذا جنب الكهرباء. طيب، وكيف أغير رمز؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أتعلم كيف أن تغير رمز حق الألياف بصرية حق أي جهاز، مثلا في اتصالات متكاملة، في STC، في موبايلي، في زين، في داويات. طيب، بس اليوم هذا جهاز حق اتصالات متكاملة. أنت أول شيء أنت ادخل للوايرلس. شوف هذا عبد الله 5G، عبد الله 2.4G، هذا عبد الله 2.4G. طيب، نفس الجهاز لازم انت اول شيء تسوي كونكت لنفس الجهاز. هذا عبد الله 5G، هذا نفس الجهاز حق اتصالات متكاملة. اوكي، روح للجوجل، جوجل كروم، سجل هنا اي بي ادرس 192.168.100.1. اوكي، سوي اوكي. هنا افتح الفتحة كده، هذا فتحة يبغى يوزر نيم او باسورد. يوزر نيم باسورد، هذا جهاز للحواوي. هذا يوزر نيم روت، ROOT root، and admin H capital W capital، وافتح فتحة كده. طيب، شوف لليمين في هذا، شوف هذا advanced. طيب، ادخل للادفانس. بعد advanced شوف هذا W lane، هذا W lane. ادخل وين يعني W lane. اوكي، هذا الحين فتحة مفتوح. هذا جهاز اصلا في شبكتين، في 2.4 جيجا هرتز و 5 جيجا هرتز. طيب، الحين هذا يفتح، هذا شوف 2.4G يعني بيسك نتورك. هذا اسم عبد الله 2.4G. اقدر انت مثلا غير، مثلا انت تغير، سجل هنا مثلا محمد. اوكي، محمد 2.4G. 2.4G ليش انت سجل هنا؟ عشان هذا جهاز فيه شبكتين، عشان انت عارف من 4G من 5G في فرق للسرعة. تجرب في الجوال مثلا 5G يجي سرعة يعني كامل، ومثلا انت تلا 200 300 500 كده. و4G ما تي سرعة كامل، هذا 2.4G ما تي سرعة كامل. سوي تغير رمز مثلا هنا 1 2 3 4 5 6 7 8. خلاص، وسوي ابلاي. هذا لل 4G. الحين تغير هذا 4G. ابغى مثلا تغير لل 5G، هذا شوف تحت هذا هذا 5G basic network. لا تدخل advanced لا تدخل، ادخل basic 5G. وافتح فتحة هذا 5G. تسجل هنا الحين محمد 5G، محمد 5G. طيب، وهنا واحد تاني، هذا الرمز. سجل هنا 1 2 3 4 5 6 7 8. طيب، كده افتح الفتحة. الحين روح شوف للوايرلس، شوف يقدر غير رمز اسم ولا لا. ايوه، شوف هذا تغير محمد 2.4G، محمد 5G. شوف هذا مثلا يفتح 5G 1 2 3 4 5 6 7 8. سوي كونكت. طيب، الحين شوف هذا كونكتد بس ما في انترنت. ليش ما في انترنت؟ عشان لسه انا ما في، يعني ما في سوي حرارة في الالياف بصرية جهاز. انا اتعلمه بس كيف تغير الرمز. طيب، شكرا، يعطيك العافية. سوي سبسكرايب واشتراك للشانل هذا. السلام عليكم، شكرا. السلام عليكم. ممكن انت عارف كيف غير الرمز؟ مثلا انت ما عارف ولا شيء، انت سويته كومنت وسوي لايك وسوي سبسكرايب للاشتراك هذا الشانل، واي شيء انت ما عارف سويته كومنت، ان شاء الله نتعلمه. طيب، شكرا، سلام.